مرحبا لكل الولاد اللي عندهم اصابات عصبية، شلل دماغي او نصفي، لازم نشتغل معهم على التوازن بوضعيه الجلوس بطريقة انه نحط العاب قدامهم ونخليهم يجربوا يكمشوا هدول الالعاب بايديهم، وخصوصي من ميله الاصابة مثل ما حنشوف بالصورة هلا.